وهاد défaut السيد كره الطوموبيل ديالو قوة ما كره. هاد المشكل هذا قلنا له راه ال PCM عندك مزيانه، قالك لا خويا غير بدلها لي، ولكن انا راه ما غنبدلهالوش وال défaut سالو بسيط. التحدي ديال نهار السبت وحاضر معنا حتى اليوم، حتى اليوم عندنا السيارة فيها كلشي تقريبا وصافي. ها اول حاجة الباب ما كيتحلش، غنحلوه من هنا. الزاج ما خدامش، centralisé ما خداماش، ال LED ال plancher، tableau ما خدامش. هانا ها la carte، بسم الله، ها la carte، هانا طابلو والو ما شاعلش ما شاعلش. ها انتم تقولوا حنا راه محيدين ال cause ال batterie، ها هي الطوموبيل en marche، ها هي الطوموبيل en marche، ها هو الطابلو ما شاعلش. شنو اخر؟ اجي السي اسامة القدام، قلنا LED plancher، الزجاج، centralisé، centralisé غتبدل في خطره. ها هي راه فيها MFK عادية وديري له ال télécommande. هادي راه حشومه ديرها حتى للموتور هادي اصاحبي. يلا هاد الدراري جي نشوفوا شنو كاين هنايا. يا بسم الله، عنده هنايا سيدي عنده الروينه والبلباله. هانتوما شوف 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 الروينه والبلباله. بالنسبة للميغان كاسكيت رحنا خدامين معاها rapide rapide، انا خويا محمد عاطينا l'attaque. حنا فين وصلنا دابا؟ انا خدام في ال tableau، ال tableau راه لقيت المشكل، داير batterie على برا، حيت نتوما عارفين هاد ال PCM هذا ما يمكنش تخرج غير من هنا، خاصك تحيد ال batterie عاد تخدم مرتاح وباش نيت نلقاو له هاد الدنيا هادي. دابا حنا هنايا راه لقينا المشكل، المشكل ها هو، انا نبارطاجيه معاكم وانتم ما عليكم غير تبارطاجيوه مع صحابكم. ها هو ال défaut كاين في هاد ال fusible هذا، واخا ال fusible راه عاد حكوه عاد حلوة حكوه وما نطاوش منه. ها هو المشكل، ها شوف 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 ال fusible شنو فيه، ها هو فين تيهرب، شتوه ها الكحوليه فين تيهرب. هذا circuit، ال client كيقيس هنايا كيبقى يزعزع، كيجي الطابلو ويمشي، كيجي الطابلو ويمشي. دابا هذا الا حيدته ما غاديش يشعل الطابلو. دابا هذا شنو خصو؟ خصو يتبدل باش يتزير ال frein ديالو. شوفوا ال frein ديالو راه هو ال fiche ديالو، خصني نزيرو واحد شوية. ورحبوا لي بخويا محمد، راه مازال ما عرفتكمش به مزيان، ان شاء الله غادي نديروا له شي فيديو خاص انا نشد معاك اخويا. المهم انتم محمد راه مكلفنا بال centralisé وبال LED plancher حتى هو راه هما فين دايزين. وشنو اخر؟ مازال عندنا الزجاج، centralisé راه ناضيه، مازلنا تقريبا الزجاج والطابلو، حتى الطابلو ان شاء الله راه ناضي كما قلت لكم. هو ال fusible خصنا نمشي نجيبو ونركبو. جبنا هذا ال fusible هذا اللي تيكونوا فيه هاد الفيشات عراض، هاد الزجاجي هذا راه تيكونوا فيه الفيشات عراض. دابا غنركبوه وغنسيو الامور ديالنا. بسم الله، هذا هاد الدخلة ديالو داخل قاصح. يلا دابا غنمونطي هاد الشيء هذا بلايصو غير باش نتيستيو، عاد غادي نعاود الخدمة. صافي دابا ركبنا les cosses ديالنا، نسيو نشوفو شنو كاين. بسم الله توكلنا على الله. بعدها frein à main شاعله، l'afficheur شاعله، ما كانتش شاعلين، هادشي اللي كاين. بسم الله توكلنا على الله، اللهم بارك اللهم بارك وزد في ذلك. الله يسخر الله يسخر للجميع. شوفوا لي LED plancher داكشي غزال ما شاء الله. هادو كيجيو ناضين الدراري، علاش؟ حيت عندك ال télécommande انك تبدل les couleurs، تنقص الضو، تزيد الضو، هادشي اللي كاين الدراري. بقى لنا شنو بقى؟ بقى غير الزجاج، الزجاج هو اللي مازال عندنا. السي محمد بعدا راه هنانا من LED plancher، centralisé العالم. بالنسبة لل centralisé لقى واحد الروليات هما اللي فيهم مشكل، ها هما شفتوهم، هادو هما اللي لقى فيهم المشكل. راه يسر الامور وتبارك الله عليه السي محمد حتى هو راه عندنا ناضي. هادشي اللي كاين الدراري. وبالنسبة للطابلو ديالنا هو اللي كان داير شوية ديال العرقاله، ها انتم راه ناضي الدراري. نسكتو نعاودو نديماريو، نسكتو نديماريو. الله يسخر الدراري، الله يسخر الجميع. دابا غنبداو نجمعو. بالنسبة للرونو ميغان راه ناضيه، بسم الله ما شاء الله. هادو LED plancher بال télécommande، داكشي غزال ما شاء الله، احسن من العاديين. هما اللهم بارك، الله يسخر الجميع. وبالنسبة للطابلو، هاد الطابلو راه شاعل مضوي غزال تبارك الله وصل على النبي. عنده ديك ال voyant ديال l'airbag، ان شاء الله في المستقبل راه غنبدلوها له. بالنسبة لهادي راه خصو يحيدها. فين هي ال centralisé؟ فين هي ال centralisé؟ عندك ال centralisé ساروت عند من؟ بالنسبة لل centralisé درنا له هادي ديال رونو داسيا احسن من اللي عنده، ها هي اللي عنده دابا. هادي خصو يحيدها يرميها. هادشي اللي كاين، والله يسخر الجميع. واللي خصاتو شي حاجة مرحبا والف مرحبا. كنتواجدوا في فاس، حي الرياض، حدا المدرسة ديال برادر. والسلام عليكم.